دي. بس اقول لك على حاجه، هقول لك على حاجه ونمشي. هقول لك على حاجه، عايز ايه اللي انت عايزاه؟ تديني موسه تعرف تعمل كده ازاي؟ خدي بس قول تعالي. انت لسه واكله؟ اه شيء كده. لا مش شيء. ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ مين اللي يتكلم؟ انا. لا انا لو كده اقول ايه اللي يتكلم؟ انا. لا مش هديكي. قلت لك هذا موسى. هديك مش هديكي. بص يا بنت عادي. عايزه موسى. اديني موسى. يا بنت اليزا ستانت كوتي. عشان خاطري. لا. عشان خاطري موسى واحنا. لا. مش نوع. لا. مش عادي. ايوه كده. انت عايزه ايه؟ ايه يا موسى؟ لا مش هبوسك. انا قاعده. انا لازم اروح. ما تروحيش. ممكن موسى؟ لا. انا ماشيه. لا تعالي انت لسه واكله؟ اه شيء كده؟ لا مش شيء. بقول لك ايه؟ هو يصحى ليه الواد ده؟ معلش مجنون مجنون. يا عيد. خلاص قلت لك معلش. ده وحش. ما انا عارف ان هو وحش. عارف. ممكن تلعب معاه؟ عايز تلعبي ايه؟ اللي انت عايزه. طب خدي قول لك على حاجه. ايه ده؟ الله بتعرف تعمل دي؟ لا مش بعرف اعمل. بس المهم. طب بقول لك ايه؟ ايه؟ يلا. يلا ايه؟ معلش. هو في ايه؟ يلا يلا يلا. خدي خدي بس اقول لك على حاجه، هقول لك على حاجه ونمشي. هقول لك على حاجه، عايز ايه اللي انت عايزاه؟ تديني موسى تعرف تعمل كده ازاي؟ خدي بس قول